شو الاخبار؟ اعترفوا انكم اشتقتولي، اعترفوا انكم اشتقتولي بسرعة. الغنية نار يا رب. نحن الحمد لله رب العالمين. من حيث الموسيقى، طرحنا شي جديد، وأنا بالنسبة إلي هذا اللي بيهمني، كوني فنان متجدد رغم كوني الكاتب والملحن. عم نقدر دايما نتجدد، نتفوق على حالنا بمطارح معينة، والحمد لله انه انتو عم تحبوا. هذا فضل من الله. مستشفى شعرك؟ لا والله صايرين شعراتي عم تزبطوا لحالهم حاليا كتير. خلص بلا كذب، ليك كيف صاير شكلي على التعب. يعني كمان انه عم نقدر نشتغل حفلات ونشتغل بالتصوير ب The Voice Kids، وعم نقدر نعمل مليون شغلة وننتج اغاني ونكتب ونلحن. سلام بشرفك، بعدين اجلي توبريني انت. فعم نقدر نعمل هاي الموازنة كلياتها بقلب بعضها، يعني انه الحمد لله. المهم انتو مبسوطين. المهم في موسيقى دائما عم تتجدد، والمهم انه المحبة بقيانة. هذا اهم شي عندي بالحياة، علاقتنا ما تتغير. الأغنية ترند في مصر حالهم، الحمد لله رب العالمين. يعني صدق صارت المعادلة الموسيقية بالنسبة لي مختلفة عن الانطلاقة. قبل كان بدك في شي بدك دائما تعمله أو تقوله، هلا هو بدك تتفوق على نفسك، بدك تتجدد، وبدك هاي لعبة الاستمرارية يلي احنا الحمد لله رب العالمين قدرت احققها ب3 سنين متواصل. كنزة حلوة والله، بحبها كتير. غنية ترند بكل مكان، كتر خير الله. شيل الفلتر، مش حاط فلتر خيي، مش حاط فلتر. بس هذا التليفون الايفون الجديد. وين عبود الازعر؟ جوا العبود الازعر. بغير live بتزعرن معكم شوي. مبروك يا روح حسنو، يقبرني اللي خلقك، يبارك بعمرك يا رب. العالم كله عم يرقص على دقة كيفو. ايه حسيت هيك يعني حسيت بآخر فترة، التوجه شوي كان مشاعر واحاسيس، وهي مشاعر واحاسيس بس عم قولبناها، قولبناها جديدة هي، حطيناها بقالب الفرفوش المهضوم لتتماشى مع مشاعركم. هلا حطيت فلتر، بس مش انا وحياة امي، ثواني شيله.